اليوم راح نقرأ توقعات برج الثور العامة اللي طبعا تشمل الصعيد العملي، الصعيد الصحي والعائلي والعاطفي، مع التركيز شوية على الصعيد العاطفي لأن هو أكثر صعيد مهم عندكم، وأيضا الطاقة العامة لهذا الشهر وطاقتك أنت يا برج الثور الحالية. قبل ما نبدي نقرأ التوقعات، سووا لايك إذا عجبكم الفيديو، اشتركوا بالقناة إذا كنتم مشتركين، وتركوا لي آراءكم بخانة التعليقات. وإذا حابين إنه أسوي لكم فيديو معين، اختر كارت، قراءة اختر كارت أو اختر حرف، اكتبوا لي بخانة التعليقات، أنا راح أقرأ إن شاء الله التعليقات وأسوي لكم الفيديو اللي أكثر عدد يطلبه. خلونا نبلش بتوقعات برج الثور. نبلش بطاقتك العامة يا برج الثور. طبعا طاقتك العامة هي طاقة برجك أساسا. أشوف أنه أنت بالفترة الحالية عندك طاقة عناد شوية، أكو عناد مسيطر عليك تماما. طبعا القراءة العاطفية ممكن تكون عكسية، فممكن تكون أنت يعني السيناريو اللي راح أقرأه ممكن ينطبق عليك، تكون أنت اللي مسوي بالشريك، أو ممكن يكون عكسي، الشريك هو اللي مسوي بيك، أنتوا أدرى. حبيت أقول لكم هاي الملاحظة حتى لا تقولون إنه القراءة عكسية وممكن الشريك يكون هو اللي معند. عموما أشوف إنه الطاقة العامة إلك يا برج الثور، أنت حاليا عندك طاقة عناد كلش عالية، أنت معاند بالفترة الحالية ويا شخص ممكن يكون الشريك، بالرغم من إنه أنت أشوفه مراقبة على التواصل الاجتماعي، ممكن يكون هو أيضا مراقبك، بس على الأغلب أنت اللي مراقب هذا الشخص حاليا على التواصل الاجتماعي، بس أنت معند ومصر إنه أنت ما تاخذ خطوة تجاهه، أو حتى في حال هو أخذ خطوة تجاهك أنت أيضا رافض إنه أنت تبين له مشاعرك، رغم إنه أنت مراقبة حاليا على التواصل الاجتماعي خطوة بخطوة، ممكن من fake account. الشخص اللي وراك اللي ممكن يكون شريكك العاطفي، طبعا أشوف إنه هو حاليا أيضا أكو طاقة مراقبة بيناتكم، هو أيضا يريد يجي يتواصل وياك، ياخذ خطوة تجاهك، لكن هو متردد وخائف من الرفض. أشوف إنه أنت عندك ممكن هذا الشخص أجى حكى وياك سابقا ولكن أنت رفضته. هذا الشخص عنده نوعا ما خوف من إنه هو يجي يعتذر منك وأنت ترفض اعتذاره. هذا الشخص طبعا من الماضي، اكو بينك وبينه ذكريات هواية. هذا الشخص حاليا يشتاق لك هواية، دا يفكر بيك هواية، ودا يتذكر الذكريات الحلوة اللي كانت بينكم سابقا بالماضي، بس نوعا ما اكو عنده تردد او تخوف انه هو يتخذ خطوة حاليا اتجاهك. بنفس الوقت اشوف انه انت ممكن تكون ايضا انت متخوف انه تنطي هذا الشخص فرصة ثانية، لهالسبب انت معاند. ما معقول انت معاند بدون سبب اكيد. هسه حكينا الطاقة العامة، خلونا حاليا نتحول الى القراءة على الصعيد العملي. نبدأ بالصعيد العملي. بعض الناس يكون عندهم مهم الصعيد العملي. أشوف على الصعيد العملي أمورك يا برج الثور خلال هاي الفترة أو حتى الفترة السابقة كانت متعرقلة، أكو عندك احتياج مادي كبير، ممكن أعمالك تكون متوقفة، أو ممكن بسبب الأوضاع اللي احنا نمر بها. أشوف كان عندك فترة من الإحباط والتأخيرات واحتياج عاطفي، أكو العفو مو عاطفي، احتياج مادي. فأنت كنت ماديا أوضاعك المادية غير مستقرة بالفترة السابقة. الأسبوع الأول راح يبلش شوية الطاقة نفسها تستمر، ولكن أشوف يعني خلال أول 8 أيام من هذا الشهر أكو أما مساعدة من شخص راح يساعدك ماديا. إذا كنت منتظر مبلغ من المال فخلال أول 8 أيام من الشهر المبلغ راح يوصلك، وأكو عندك بشارة، أكو عندك يعني شلون تحرك على الصعيد المادي وخروج من حالة الاحتياج اللي أنت كنت بيها. ممكن أنت بالفترة الحالية عندك احتياج مادي ونفس الوقت قاعد تحاول أنه تحافظ على الأموال اللي بيدك في سبيل تمشي أمورك. دا أشوف أكو عندك أوضاع صعبة جدا، خاصة تشمل يعني الوضع المادي حاليا. أشوف وضعك شوية صعب، بس لا تقلق، لأنه دا أشوف أكو مساعدة، أكو إيد راح تنمد لك، أكو ممكن مساعدة أو خبر بشارة إذا كنت منتظر عن عمل أو شيء، ممكن العمل يبدأ يتحرك همينه إذا كان عملك متوقف حاليا. فاكو بشارة على الصعيد المادي، اشوف الامور راح تبلش تتحرك ان شاء الله من بداية الاسبوع الثاني. راح تبلش امورك المادية تتحسن اكثر واكثر، لان عندك خروج من ازمة مادية كنت مار بها سابقا ومسببت لك احباط. على الصعيد الصحي اشوف انه عندك اهتمامات صحية، ولكن ما اشوفها البرج الثور نفسه. ممكن يكون الشخص من عائلة برج الثور، ممكن يكون ابن اذا كنت انت متزوج، ممكن يكون طفل عندك، او ممكن الوالد او الوالدة، الله يحفظهم لكم. المهم دا اشوف اكو وضع صحي او اكو قلق شوية مترد، انت عندك خوف وقلق على شخص وضعه صحي ممكن تعبان بالفترة الحالية، عندك مراجعة وياه للطبيب الفترة الجاية، راح تروح اكو زيارة للطبيب، بس ما اشوفها البرج الثور نفسه، اشوفها لشخص من عائلته. وطبعا الزيارة راح تكون مطمئنة، فالمخاوف اللي عندك حاول تقلل من عندها، لانه اشوف هذا الشخص راح يتحسن اذا كان هو مريض، وحتى اذا زرت الطبيب انت وهذا الشخص فماكو شيء يخوف، يعني الامور هنا رايحة انه تتحسن، اكو شفاء. اما بالنسبة للاوضاع العائلية، اشوف من بعد فترة كانت عندك خلافات وجدل بالبيت ومشاكل وهوسة، وكنت حتى تجرح بالكلام، ممكن بسبب الوضع المادي اللي موجود عندك او حتى بسبب الاوضاع اللي نعيشها. وبالنسبة للمتزوجين، حتى اذا كانت اكو اخر فترة تباعد بينك وبين يعني شريك حياتك، اقصد الناس المتزوجين هسه مو العاطفية، اكو كانت مشاكل، ممكن المشاكل تكون مادية بسبب الوضع المادي، لان دا اشوف هنا طلعت لي ايضا ورقة المادة. فالفترة الجاية الامور راح تستقر ماديا، وايضا بالبيت اشوف حتى اللي كانت عندهم سابقا مشاكل، او يعني مو مشاكل نقول جدل، اكو كلام جارح من الشريك قاعد دائما ياثر عليك، بس الفترة الجاية الامور راح تبلش تستقر وتهدى احسن، راح يصير شوي اكو ركود بالبيت والامور راح تبلش تتحرك، بس تتحرك للافضل. اما بالنسبة لطاقتك العامة حاليا على الصعيد العاطفي، يعني أشوف أنه أنت يا برج الثور خلال هاي الفترة عندك نوعا ما ملل. البعض من عندكم طبعا هاي القراءة راح تشمل اللي منفصلين صار لهم فترة، لأن هنا أيضا طلعت لي طاقة شخص من الماضي قاعد يحاول أنه هو يرجع بحياتك مرة ثانية، بس هو يعني حاليا واقف متردد، قاعد يفكر انه هو يخطي هاي الخطوة ولا لا. مثل ما قلت لكم بهاي الاوراق ايضا هنا طلعنا انه هو متخوف يرجع وانت ترفضه. فبالنسبة هاي القراءة حتكون للمنفصلين اولا. هذا شخص رايد انه هو يجي ويصلح الامور وياك، يخلي الامور تستقر بينكم. دا يتذكرك هواية، انت هم دا تتذكر هواية هذا الشخص، ولكن اللي قاعد اشوف انه هذا شخص يعني الانفصال اللي صار بينكم كان انفصال مؤلم. هذا شخص علقك فترة طويلة، كنت ما تعرف انت يعني العلاقة وين راح توصل بيناتكم. انت حاولت سابقا هواية انه انت تسيطر على الوضع، تسيطر على نفسك، تسيطر على مشاعرك، او حتى انه تمشي العلاقة بصورة صح ويا هذا الشخص، او تحاول مثل ما نقول انه تخلي الامور تعدي، يعني يقول تفوت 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 في سبيل العلاقة ما تخرب، رغم انه هذا الشخص كان مأذيك هواية، كان مخليك دائما بحالة دفاع عن النفس، دائما تحاول تدافع عن نفسك، تحاول تدافع عن مشاعرك، عن اهتمام، او حتى عن العلاقة. يعني كان مخليك بوضع دائما وضع المحاربة والدفاع عن النفس. علاقة جدا متعبة انت مريت بها، علاقة سببت لك يعني هنا 10 سيوف بظهرك، يعني هاي سوت الآلام كلها بيك. هذا الشخص بعلاقته وياك ممكن يكون خانك، ممكن يكون يعني كان تعامله وياك مو زين، ممكن كان حتى يجرحك بالكلام، يقلل من قيمتك، يحاول دائما انه هو يحبطك. علاقتك بهذا الشخص علاقة جدا متعبة، لان اساسا هنا طاقة العلاقة بينكم، انت عندك طاقة ال Four of Cups بس مقلوبة، وعندك طاقة ال Ten of Wands، طاقة التعب. هذا الشخص كان جدا جدا متعب، والعلاقة هاي متعبة لك. فاشوف انه انت حاليا عندك طاقة ملل. انت البعض من عندكم عنده احساس انه التعب اللي تعبه بهاي العلاقة، الاشياء اللي يتحملها، التضحيات اللي هو ضحاها كلها ما جابت نتيجة، وما جابت له مقابل، ما جابت له غير التعب، رغم انه هو ضحى هواية بالعلاقة، وهو يحاول انه يخلي العلاقة هاي تستمر او تمشي، او حتى انه يخلي الشريك يعني يتغير نقول. بس انت وصلت لمرحلة انه انت مليت. وهذا الشخص علقك فترة طويلة. البعض منكم ممكن كنت انت تطلب من هذا الشخص انه هو يرسم العلاقة، صار لك فترة كلش طويلة، بس هو يماطل يماطل بالموضوع، يماطل يماطل، لحد ما انت وصلت مرحلة انه اكتفيت وتخليت عن الوضع، رغم انه انت عندك تعلق حاليا بهذا الشخص. هذا الشخص اشوف الطاقة مالته طاقة عدم نضوج عاطفي. ممكن يكون هذا الشخص قد ما هو، بغض النظر عن العمر، اذا ما كان بينكم فرق بالعمر، بعض منكم هذا الشخص اكو فرق بينك وبينه بالعمر، رغم انه هو ممكن اكبر منك، بس هو طفل، هو طاقته طاقة طفل، عنده تصرفات مال المراهقين. وهذا اكثر شيء كان متعبك بالعلاقة وياه، انه هو تحس انه هو مو قد المسؤولية، تحس انه هو بعده مشاعره مو ناضجة، كل يوم براي، كل يوم يحكي وياك شكل، يوم يحبك، يوم يقول لك اني تعبت منك، اني ما اريدك، يوم يمدحك، يوم يذمك. انت البعض من عندكم هاي العلاقة كانت on off فترة طويلة، وهذا الشخص احس انه هو تصرف تصرف طفولي، تصرف مراهقين. ممكن يكون انه هو قفز قفزة خارج العلاقة اللي بينكم، دخل طرف ثالث بحياته، وانت وصلك هذا الخبر. من وصلك هذا الخبر انت احس جتني انه تقول اني هذا التعب اللي متحمله كله، فوق هذا كله هذا الشخص يروح يعيش نزوة، او حتى شلون يخونني، فلهنا وكافي. اخذت قرار انه انت تقطع علاقتك بهذا الشخص تماما وتنفصل عنه، وحاليا انت ما عندك ثقة بهذا الشخص. هذا الشخص رغم انه هو ممكن يكون حاول يرجع يحكي وياك، او هو الفترة الجاية هو 100% راح يحاول يتواصل وياك بعد ما طلع الطرف الثالث اللي كان بينكم، او حتى اللي دخل بينكم هذا الطرف، ويريد يرجع لك مرة ثانية. انت وهذا الشخص رغم انه انتم منفصلين، انفصلتوا انتم هسه حاليا، ما اشوفكم، البعض منكم ما منفصل صار له فترة طويلة بس اكو شي بينك وبين هذا الشخص بعده ما منتهي، اكو درس هذا الشخص لازم يتعلمه منك. يلا العلاقة اللي بينكم تنتهي، انتم لحد الآن الصفحة اللي بيناتكم ما انغلقت بشكل تام، لأن انت قاعد تتواصل وياه روحيا وهو قاعد يتواصل وياك روحيا، فانتو بعدكم لحد الآن دا تتذكرون الذكريات الحلوة اللي كانت بينكم، رغم انه انتو التواصل بينكم مقطوع وعايشين على المراقبة حاليا. هو خايف انه يتقرب ويتواصل، رغم انه هو دا يفكر يتواصل، وراح يتواصل خلال اسبوع، راح يرجع يتواصل وياك هذا الشخص مرة ثانية، ولكن انت قاعد اشوف انه انت ما تصدق بهذا الشخص حاليا، ماكو، تحس انه هو مو صادق، وتحس انه هو طفل. قلت لك انت تحس انه تصرفاته مو ناضجة، فلهالسبب انت ما تريد تنطي فرصة، انت تخليت عن هاي العلاقة من فترة، انت تخليت عن هاي العلاقة، رغم انه انت ممكن ما زال اكو تعلق بهذا الشخص عندك، ولكن تخليت عنها. هذا الشخص قاعد اشوفه حاليا هو راح يتواصل خلال اسبوع واحد، رغم انه انت قاطع عليه التواصل وماخذ قرار نهائي، بس هذا شخص كان منتظر صار له فترة الامور تهدأ، او حتى منتظر متأمل انه انت راح تنسى الموضوع اللي صار وطلع الطرف الثالث اللي كان موجود بيناتكم، وحاليا بلش يخطط انه هو يرجع مرة ثانية يدخل بحياتك. هذا شخص انت راح يكون اكو بينك وبينه كلام، واكو البعض من عندكم راح يكون صلح، بس بتدخل الناس اللي راح يتدخل شخص ثالث بينكم ويحاول يصلح الوضع. ممكن يكون شخص من العائلة او ممكن يكون صديق مشترك، راح يحاول انه هو يتدخل ويحل الامور. طبعا هاي ايضا تشمل المطلقين، مو فقط الناس اللي مرتبطين ومنفصلين، لا، اشوف اكو شخص راح يحاول انه يتدخل ويصلح العلاقة بيناتكم، وراح يصير بينك وبين هذا الشخص مواجهة وكلام، وحيصير عندك وضوح بهواية امور. من بعد ما راح يصير كلام بيناتكم راح يصير عندك وضوح بسبب ظروف هذا الشخص. سيناريو ثاني طالع قدامي، البعض من عندكم العلاقة هاي كان بيها الطرف الثالث، مو خيانة، وإنما شخص من العائلة، من عائلة الشريك، كان رافض العلاقة اللي بينكم، أو حتى ممكن رافض موضوع الزواج، معارض، وهذا الشيء هو اللي خلاك تتعب هاي الفترة كلها، لأنه دا تحس إنه الشريك أمره مو بيده، ودا تحس إنه هو ضعيف مو قوي ويقدر ياخذ قرار. فالفترة الجاية قاعد أشوف إنه هذا الشخص اللي كان معارض من العائلة، بالنسبة للناس اللي ينطبق عليهم السيناريو، اللي اهلهم معارضين كانوا العلاقة اللي بينهم، اشوف اكو وضوح راح يصير بخصوص هذا الموضوع، وراح تصير اكو موافقة او قبول خلال شهر واحد. الامور راح تبلش تتحسن وحتكون اوضح الك. فبصورة عامة يا برج الثور كانت هاي توقعاتك العاطفية. حاول انه تفكر بهدوء خلال هاي الفترة، حاول انه تسمع هذا الشخص حتى اذا ما رجعت له، لان هذا الشيء راجع لك طبعا، انت ادرى هو شنو اللي سواه او يسامح او لا، بس انت حاول انه تسمع هذا الشخص، لانه انتم اكو شيء بينكم ما منتهي بعده. حتى هذا الدرس اللي انت لازم تنطيه لهذا الشخص، او ممكن حتى اللي انت تتعلمه، لان القراءة ايضا عكسية، حتى لو طلعت بطاقة الشريك اكو شيء بينكم ما منتهي، اكو درس انتم الاثنين لازم تتعلموه من هاي العلاقة، او ممكن انت تعلمه لهذا الشخص، انتم لقائكم مو صدفة، فلازم تكون اكو مواجهة بيناتكم اخيرة، واحكي بيها اللي بقلبك، مو كان ما انت معاند وبس تراقب وما تقدر تحكي اللي تريده. احكي اللي بقلبك، خليك صريح ويا هذا الشخص، خلي يصير عندك وضوح. اكو امور انت لحد الان بعدك ما واضحة ببالك، يعني ما متأكد منها، ما عارفها، فاسمع من هذا الشخص، مو شرط ترجع له، طبعا هذا الشيء راجع لك، بس انا اشوف انه انت تعبت هواية بهاي العلاقة، فحاول انه تسمع هذا الشخص، بس اسمعه وإلك يبقى القرار انت سواء ردت ترجع او لا. بالنسبة للعزاب اشوف اكو شخص راح يدخل بحياتكم الفترة الجاية، رغم انه انتم عندكم احباط، هذا الشخص اشوفه حاكي وياكم سابقا ولكن انتم رافضينه. هذا شخص مرفوض سابقا، هو مراقبكم على التواصل الاجتماعي. هاي بالنسبة للناس اللي هم مو بعلاقة ومنفصلين صار لهم فترة وماكو رجوع يعني بينهم يصير. فأشوف أكو شخص هو منتظر إشارة حاليا حتى يجي يدخل بحياتك يعبر لك عن مشاعره. قلت لك هو متردد، خلال أسبوع واحد هذا الشخص راح يدخل إلك يحكي وياك يعبر لك عن مشاعره، ممكن بطريقة غير مباشرة، ممكن يفوت يسلم أول مرة أو شيء، ولكن هو جدا معجب بيك وصار له فترة طويلة هو منتظر ومراقب، يريد يدخل يحكي وياك بس عنده مخاوف. راح يدخل هذا الشخص ويحكيك وراح يعبر لك عن مشاعره، رغم انه انا اشوف انه انت بداية راح ترفض هذا الشيء، بس عندك يعني بعد فترة معينة راح تتقبل مشاعر هذا الشخص وراح تتكون بيناتكم علاقة، والعلاقة راح تكون صادقة. خلي اقول لكم الابراج قبل ما انهي التوقعات. طلع لكم برج الحوت، برج الدلو، برج الحوت مرة ثانية، برج الحوت مرتين، برج العقرب، وعندنا برج الثور، وهنا برج الأسد. برج الثور هم طالع سواء طاقتك أو طاقة الشريك. وبعد ها هي هاي الأبراج اللي كانت موجودة. الطاقات اللي موجودة هي طاقات ترابية وطاقات مائية ونارية، الهوائية قليلة جدا يعني، بس طاقة برج الدلو كانت موجودة. فهاي الطاقات قلت لكم عليها، قلت لكم التوقعات، وأتمنى لكم التوفيق، وإن شاء الله شهر 6 يكون شهر حلو عليكم، تتصلح بيه كل أوضاعكم وكل أموركم. أشوفكم إن شاء الله بفيديو ثاني، وتركوا لي آراءكم بخانة التعليقات، شنو رأيكم بالفيديو. ألتقيكم بفيديو النصف الثاني من شهر 6 إن شاء الله. مع السلامة.